بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. حكايتنا النهاردة عن أب عايز يعمل أي حاجة علشان يفرح ببناته. تعالوا بينا نشوف تصرفاته، ولا هيعمل إيه علشان يجوزهم. وقبل ما نبدأ القصة نسمي بسم الله ونصلي على الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام. كان قاعد محمد مع مراته منال وبيتكلم معاها. وبعدين بقى يا منال، العمر بيجري، ولادك يا اختي محدش راضي يتجوزهم. حوا انت كل ما بتكلمني بتقول لي ايه يا اختي يا محمد؟ حوا في ايه؟ انا نفسي كده مره تقول لي يا مراتي او يا حبيبتي. يا ست هو احنا في ايه ولا في ايه؟ انا دلوقتي بقول لك بناتك كل ما بيعملوا رجيم بيزودوا عليه اكل، ما تخليهمش يعملوا رجيم تاني. يمكن لو ما عملوش رجيم يخسوا. انا حاسس ان الرجيم ده بيتخنهم زياده. 3 بنات اللهم صل على النبي متكلفين قوي. يا اخويا مالك؟ نقرك من نقر البنات كده ليه؟ مالهم يا حبيبي؟ ده التخن ده حاجة كده حلوة، لا الرفيع الناس بتسيبه في حاله ولا التخين الناس بتسيبه في حاله. يبقى التخين كده فيه ميزة ونتكلم عليه برضه. وقولي لي بقى ايه ميزة التخن ده؟ اللي هي تخينة كده يا حبيبي وجسمها مليان، بيسموها بطاية. وبطاية بلدي كده حلوة مقلوظة كده ومدورة. طيب يا بطاية يا قلبيز انت وهم، انا ماشي. استنى بس يا محمد، انت رايح فين؟ يا ست رايح في اي مكان، سيبيني دلوقتي. راح محمد وقعد على القهوة وكان بيشرب في الشاي، لقى خالد صاحبه بيتكلم. ايه يا ميدو، انت قاعد هنا من بدري ولا ايه؟ انا ما توقعتش انك ممكن تكون قاعد على القهوة النهاردة، فكرتك رايح الشغل. لا يا عمي انا اتجزت النهاردة. ايه مالك؟ شكلك متضايق كده ليه؟ بقول لك ايه، ما عندكش عريس؟ عريس مين يا جدع؟ ما انت عارف ان معايا 3 بنات. عايز عريس لواحدة فيهم يعني؟ ايوه، ولو عندك 3 عرسان هاتهم، مفيش اي مانع. كل واحدة تاخد عريس. او انت عايز تخلص منهم كده ليه يا محمد؟ ده البنات دول زينة البيت ونور البيت. يا عم مفيش مشكلة، وانا عارف انهم ما زلت البنات طبعا، بس عايز اطمن عليهم. طب ماشي حاضر. انا اي واحد عايز يخطب اكيد هرشح له حد من بناتك علشان يخطبهم. متشكر قوي لك يا خلود. وبعد ما قعد محمد وخالد على القهوة وخلصوا الشاي بتاعهم، محمد ساعتها اتكلم. بقول لك يا خالد، استناني هنا، انا داخل لعمك عزوز صاحب القهوة. ودخل ساعتها محمد على جوه. ازيك يا حاج عزوز، عامل ايه؟ يا رب تكون بخير. الحمد لله يا استاذ محمد، انت اللي عامل ايه يا ابني؟ انا الحمد لله. يا عم عزوز بقول لك ايه، انا عايز الزق ورقة عندك هنا على الحيطان كده زي نظام الاعلانات. من هنا يا ابني؟ حوانا في ديك الساعة، بس هتعلن عن ايه يعني؟ اللي اعرفه انك شغال في شركة، والشركة دي بتاعت مية. طب هتعلن بقى عنها ازاي؟ يا عم عزوز اسمع بس اللي بقولك عليه، انت موافق ولا لا؟ ما انا قلت لك يا ابني موافق، بس عرفني هتعلن عن ايه بالظبط، علشان محدش يجي يقول انت معلق الاعلان ده ليه مش معلق الاعلان التاني ليه. انا هعمل اعلانات جواز. استغرب ساعتها عم عزوز واتكلم. نعم، ايوه اعلانات جواز يا عم عزوز، والاعلانات دي مش هتكلفك اي حاجة، انا اللي هطبعها وهجيب الورق وهلزقه، وبعدين مستعد يا عم ادفعلك عليه ايجار. يا ابني مش هي دي القصة، بس اعلانات جواز ازاي؟ ما هو اللي عايز يتجوز واحدة بيفضل يتقدم لواحدة والتانية والتالتة لغاية ما توافق عليه، مش محتاج الاعلان يعني في اي حاجة. هي يعني من قلة البنات؟ ده البنات على قفا من يشيل. لا، من قلة العرسان يا عم عزوز. ايه؟ ايوه زي سمعت كده، من قلة العرسان. انا هعمل اعلانات جواز لبناتي. ايه ده يا ابني؟ هو انت هتدلل على بناتك؟ ايه اللي انت بتعمله ده؟ انت قبل كده حكيت لي انك عايز تجوزهم وكل شوية تسأل حد عن عريس ليهم. انا ما كنتش اعرف انك كمان عايز تعمل اعلانات علشان كده. اهو اديك يا عم عزوز عرفت، انت موافق ولا لا؟ انا ماليش دعوة، دي حاجة تخصك. بس انا علقت حاجة علقها على الحيطان اللي بره، لكن ما تدخلش حاجة جوه القهوة، علقها على الحيطان اللي بره بس. خلاص يا عم، تشكر يا ذوق. مش محمد وراح اتفق في الجريدة انه يعمل اعلان في الجرايد عن ايه هو يتجوز بناته، واصلا يكتب في الاعلان هام جدا الى كل من يهمه الامر. محتاج عرايس بدون مبالغ ضخمة، ولا هيتجوز واحدة من بناتي هدفع لإيجار السكن لمدة 5 شهور. ده لو هيتجوزوا في إيجار،
ولو هيتجوز في ملك، عفش الشقة بتاعته عليا، والأولوية اللي يلحق. رجع محمد على البيت، وأول ما رجع لقي بناته التلاتة قاعدين مع بعض. ايه ده انتوا لما بتتجمعوا بيكون في حاجة؟ خير بقى، في ايه؟ اتكلمت ساعتها هناء. والله يا بابا احنا كده لازمنا شوية لبس يعني، وعايزين بالصلاة على النبي 3000 جنيه. ليه هناء يا حبيبتي 3000 جنيه ليه؟ هتعملوا بهم ايه؟ يا بابا ما انت عارف ان اللبس بطبيعته غالي. طيب يا حبيبتي مفيش حاجة خسارة فيكم. بناته التلاتة أساميهم بالترتيب، هنا أو سارة وهنا. أول ما دخل محمد على المطبخ لقي منال بتعمل طواجن المكرونة. وانت بتعملي لنا احنا الطواجن دي؟ أيوة يا محمد، يعني هكون بعملها لمين يعني؟ يا ستي زودي، اعملي لك بتوع 3 طواجن كمان، دول مش هيعملوا حاجة، هتعوزي أكل تاني عليهم. ليه يا محمد؟ هو في حد جاي عندنا يا حبيبي ولا ايه علشان أعمل الكمية اللي انت بتقول عليها دي؟ وبعدين ما قلتليش ان في حد جاي علشان اعمل تجهيزات. لا يا اختي مفيش حد، بس بناتك موجودين. المكرونه اللي انت بتعمليها دي مش هتيجي مسحه زور بالنسبه لهم. اللي انت بتقوله ده يا محمد بطل الكلام ده على بناتك علشان هيزعلوا منك. الكلام اللي انت بتقوله ده بجد يزعل، وانا عمال احذرك راعي نفسيه ولادك. لو الكلام ده بالنسبه لك هزار، بالنسبه لهم مش هيكون هزار، هيكون طريقة بالنسبة لهم والله. لا هم ما بيزعلوش وعارفين ان انا بتكلم بتلقائية. طب ما انا بقولك اعملي احسن ما بعد كده تعملي مرة تانية وتقعدي تقولي بيغلبوني وبيقوني اعمل اكل مرة واتنين وتلاتة. يبقى اعملي اكلك مرة واحدة بقى وخلاص يا ستي. انا داخل انام. طب مش هتقعد تتعشى معانا؟ لا مش عايزة اتعشى. ودخل محمد وكان مستني الاعلان ينزل في الجرايد وهو فرحان. ياه أخيرا هجوز بناتي بقى وهنبسط وأزور كل واحدة كده في بيتها واطمن عليها واشوف عيالها أخيرا. طب أنا ليه ما أخدتش الخطوة دي من زمان؟ يا ريتها جت على بالي الفكرة دي من بدري. كانت هناء بتخبط الباب على باباها. خش يا اللي بتخبط. خير يا هناء، في حاجة يا حبيبتي؟ بصراحة أنا عايزة أتكلم معاك في موضوع كده وأتمنى إنك تدعمني فيه. خير يا حبيبتي، في إيه بس الأول؟ بابا أنا عايزة أسألك سؤال. اتفضلي يا حبيبتي طبعا اسألي. أنا وحشة يا بابا ولا في حاجة تخليك مش عايز وجودي في البيت أنا وإخواتي؟ لا طبعا يا حبيبتي أنت زي القمر. ليه بتقولي كده؟ وبعدين إيه هي الحاجة اللي تخليني مش عايزكوا في البيت؟ أصل أنا يعني يا بابا سمعت حضرتك وأنت بتتكلم في التليفون أنت مع واحد صاحبك وبتقوله إنك عايز تجوزنا في أي وقت وبأي طريقة أنا وإخواتي. وجودنا يعني مضايق حضرتك علشان حضرتك تجوزنا بأي طريقة كده؟ ما هو الجواز ده ليه شروط يا بابا وليه أصول. ولا أنت بقى زهقت مننا وعايز تجوزنا وترتاح؟ مش كفاية يا بابا الناس اللي كانوا بيجوا يتقدموا لنا ما كناش بنعجبهم وما كناش بنتوافق في جوازتنا يعني بسبب إننا مش عاجبينهم؟ يبقى ليه ندلل على نفسنا عند الناس ونقول لهم هاتوا عرسان؟ كده الناس هتفهمنا غلط وهتفكر إن احنا بايرين. وحتى لو بايرين وسننا كبر مش عيب الجواز ده، ليه وقت، ليه وقت ربنا محدده لينا. والله انت يا هناء يا بنتي زي العسل. انا عمري ما هشوف زي مخك ولا هشوف في ذكائك. دايما انت بتقنعيني. ده امك منال ذات نفسها عمرها ما بتعرف تقنعني زي ما انت بتقنعيني كده. ضحك ساعتها هناء. طب بالنسبة لأمنا منال يا بابا دلوقتي كلنا عارفين ان حضرتك غالي عليها، فممكن حضرتك ما تكلمهاش بأي أسلوب يضايقها قدامنا علشان ماما والله بتتحرج مننا لو كلمتها بأسلوب مش كويس رغم إننا ولادها، بس برضو بتتحرج. ليه يا بنتي؟ هو أنا عملت ليها إيه خليكي تقولي الكلام ده؟ وبعدين دي منولة دي حبيبتي وروحي روحي كده. مفيش يا بابا، أصل حضرتك دايما كده تكسفها بصيغة الهزار. حذر زي ما أنت عايز يا بابا، بس بابا من النوع اللي مش بتستحمل كلام ممكن يحرجها أو يجرح قلبها، بالذات لو من حد عزيز عليها زي حضرتك كده. خلاص حاضر، أنا هبطل هزار. أنا عارف إن هزاري تقيل وإنه بيزعل ناس كتير مني. حقكوا عليا، هاتي حضني بقى. حضنت بنتي اللي كنت مشتاق لحضنها ومشتاق لكل حضن من بناتي. بجد أنا حاسة إن أنا مقصر معاهم. حتى أفكر مع نفسي يا ترى أعمل إيه علشان يسعدهم.
أقضي معاهم وقت أكبر. يا ترى أخد أجازة أسبوع كده وأقعد معاهم. بس بعد ما قررت أخد أجازة أسبوع ندمت، لأن في الأسبوع ده كان بيجيلي اتصالات وزوار كتير بسبب إعلان الجرايد وبسبب الورق اللي كنت لازقه على الحيطة بتاعة القهوة، علشان هما نفسهم كعرسان إن أنا أشيل من عليهم العفش أو الإيجار حسب كل عريس وحالته. وفي منهم عريس جه قعد معايا، بس أنا ما قابلتوش بره في الكافيه ولا على القهوة ولا في أي حتة، لا، ده أنا كنت عايزة أفرح البنات وجو قعد في بيتنا. وساعتها اتكلمت: ها، أنت عايز تتجوز مين من بناتي؟ طب ممكن أشوفهم الأول يا عمي علشان أختار. هو أنت بتختار تيشيرت يا عمي ولا إيه؟ لا طبعا، أنا هجوزهم بالترتيب. أنت هتتجوز الكبيرة هناء. طب ممكن أشوف هناء يا عمي علشان برضو الجواز قبول، علشان ممكن أنا ما أقبلهاش وممكن هي كمان ما تقبلنيش. لا يا بابا ما تشيلش هم، ده هناء زي العسل. وجت وقعدت هناء وأخيرا عجبت العريس. ولما كان اسمه محمد قلت له: بشرة خير، بشرة خير إنك اسمك على اسمي، يعني هتكون ليها أب زي ما أنا ليها أب وهتحتويها كده إن شاء الله. طبعا بإذن الله يا عمي. هنيجي بقى للمهم. حضرتك دلوقتي كاتب في الإعلان اللي هيجي يتجوز واحدة من بناتك هتجيب له العفش، ولو هيتجوز في شقة تمليك. أما بقى لو هيتجوز في شقة إيجار هتدفع له الإيجار لمدة 5 شهور. أنا بقى هتجوز في شقة إيجار، بس ال5 شهور دول يا عمي مش قليلين شوية. دي الشهور حتى بتفوت بسرعة وبتجري ورا بعضيها. ما تمدلها كده سنة وتدفع لي فيهم الإيجار يعني. هو أنت جاي تفاصل ولا إيه يا أستاذ محمد؟ استغربت ساعتها منال أو بصت لجوزها واتكلمت: محمد تعالى بسرعة عايزاك في المطبخ. وأول ما دخلوا المطبخ ساعتها اتكلمت: هو إيه اللي أنا سمعته ده؟ هو أنت فعلا عامل إعلان عن جوازة بناتك؟ أيوة عامل إعلان يا منال. أمال هعمل إيه يعني؟ ما هو لو جت عرسان مش بتيجي تاني، بتدخل البيت مرة ومش بترجع تاني. ولو أنا ما دورتش على طريقة أجوزهم بيها هم هيتجوزوا. يا راجل فلالله ولا فالك، أنت ليه بس بتقول كده؟ اللي أنا بقوله ده أنت عارفة الحقيقة، وهي دي الحقيقة، بلاش نضحك على بعض. أنا طالع الواد اللي قاعد بره ده ما أشوف آخرتها مع إيه. طب كده يرضيك إن بنتك تتكسف وتحس إن جوزها اتجوزها علشان باباها يساعده بس في مصاريف جواز، ولا ساعد إن هو يلاقي إيجار يدفعه؟ يعني مش جاي لبنتك لشخصها وتكسر بخاطرها كده. اوعى كده يا منال، أنا طالع له وسعي. استنى بس يا محمد ما تمشيش واسمعني بالله عليك، مش عايزة بناتك يتجرحوا بسببك ويفضلوا فاكرين لك الموقف ده. قلت لك اوعي يا ست من قدامي. طلع محمد ساعتها بره المطبخ، وأول ما قعد: أنا ما عنديش بنات للجواز يا أستاذ محمد. خير يا عمي في إيه؟ ممكن أعرف إيه السبب؟ مفيش أي سبب، أنا خلاص غيرت رأيي. طب هو أنا لعبة في إيدك يعني بعد ما أجي بيتك وأقعد معاك ونتكلم تقول إنك رجعت في كلامك؟ طب ما كنت كده تقول من الأول في التليفون قبل ما أدخل البيت. مالك يا محمد بتتكلم معايا بعصبية كده ليه؟ كويس يا ابني إنك ما اتجوزتش بنتي، يلا اتفضل مع السلامة. بصت هناء ساعتها لباباها وابتسمت: بحبك يا بابا. وساعتها حضنته: أنا كمان بحبك جدا. أنا بقى بحبك وحبيتك جدا جدا، بس النهاردة حبيتك أكتر إنك مشيت عريس كان ممكن ياخدني زي بيعة وشروة كده. لا يا بنتي، معاش ولا كان اللي يعملكم بيعة وشروة. كلام أنا والله فوقني الحمد لله. هو المفروض كان يفوقني من زمان، لأنها بصراحة زنانة، وكل يوم تقول لي اوعى يا محمد تجوز بناتك بطريقة تزعلهم، ويا محمد ما تعملش كده. بصراحة بقى هي زنانة بطريقة فظيعة. ضحكت منال ساعتها واتكلمت: يعني أنا زنانة؟ طب الحمد لله إن اللي زني نفع معاك، ما عملتش حاجة تزعلني ولا تزعل بناتك في موضوع جوازهم. بصوا بقى نتكلم جد شوية. أنا والله وحشني الجو الأسري بتاعنا كده، وحشني الدفء العائلي ده. إيه رأيكم أقعد معاكم أسبوع كمان؟ أنا ممكن أخد جوازة شهر كمان، علشان انتوا والله وحشني. بس يا رب بقى ما تزهقونيش منكم. يا ريت يا بابا تاخد أجازة، أنا هاخد أجازة خلاص. وبعد ما قعد معاهم محمد أسبوع وزن نفسه على الميزان. إيه ده أنا زدت يا بنات. أنا عرفت السبب اللي بيخليك تزيدوا، علشان انتوا قاعدين في البيت مش بتشتغلوا وعلى طول نازلين أكل في أكل في أكل، ما شاء الله طبعا، يعني عيني باردة عليكم. فعلشان كده بقى
أنا عرفت السبب اللي بيخليكوا تزيدوا في الوزن، علشان انتوا قاعدين في البيت ومش بتشتغلوا، ما عندكمش حرق كده، فعلشان كده طبيعي تزيدوا وتقلبظوا كمان. والتجربة خير دليل، أنا جربت زيكوا أهو. أيوة طبعا يا جوزي يا حبيبي، ما احنا لما نزيد ده معناه إن أنت صاحب خير وكرم علينا ومدلعنا ومنزهنا ومخلي صحتنا كويسة. طيب يا ستي، إذا كان كده زيدوا براحتكم طالما هتشكروا فيا. وفجأة جه تليفون لهناء. ألو ألو أستاذة هناء؟ أيوة أنا هناء، مين معايا؟ إحنا شركة الإنتاج اللي كنت مكلمانا على شغل وعملت معانا انترفيو قبل كده. مبروك، حضرتك محتاجين لك بكرة علشان تمضي عقد التعيين. بجد أنا متشكرة جدا لحضرتك. وقفلت هناء السكة. ياه، أخيرا هتعين وهشتغل يا ناس. ألف مبروك يا حبيبتي. الله يبارك فيك يا بابا. أخيرا يا بنتي جه اليوم ده. أيوة يا ماما، انت عارفة ان انا كنت مستنية اليوم ده بفارغ الصبر. طيب يا حبيبتي، ربنا يجعلها لك وظيفة الخير والبركة يا رب، وعقبالها انا وسارة كده بإذن الله يا رب يا ماما، اللهم امين. وبالفعل راحت هناء استلمت الشغل، وعلشان الجواز بميعاد ربنا كتب ليها ميعاد معين. بعد ما اشتغلت هناء في الشركة لمدة شهر، كان ابن مدير الشركة راجع من السفر، وأول زيارة لبابا في شركته شاف هناء وسأل عليها وتقدم ليها وارتبط بيها، وكان من أروع العرسان اللي تقدموا ليها من حيث التعليم والأخلاق. قعد مع محمد مع نفسه وكان زعلان جدا. مالك يا محمد؟ في إيه؟ مفيش يا منال، أنا زعلان إن هناء اتخطبت وخلاص هتسيب البيت مش هيكون لي حسي من غيرها. يا سلام، دلوقتي زعلان؟ ما انت كنت عايز تجوزها لأي عريس والسلام. لا بجد أنا كنت غلطان، ما عرفتش قيمتها غير لما هتروح مني دلوقتي. خلاص يا حبيبي، ربنا يفرحك بيها، ما تزعلش. بكرة لما تشوف ولادها كده تقول يا ريتني جوزتها من زمان علشان أشوف أحفادي. يا رب يا منال. ياه، يا ترى هعيش اليوم ده؟ أيوة طبعا يا حبيبي، أكيد ربنا يديك طولة العمر علشان إحنا روحنا فيك كده، ويديك طولة العمر يا طيبة يا غالية. اوعي يا منال في يوم من الأيام تكوني زعلت من هزاري معاكي. أنا عارف إن غلس وكلامي وزاري دايما بيكونوا دبش، بس انت أكيد عارفة إن اللي في قلبي على لساني، مش بعرف أجمل في الكلام، وربنا يجعل تحملك ليا ده في ميزان حسناتك. يا رب يا حبيبي ما تقولش كده، انت عارف إنك انت أغلى إنسان في حياتي، ومهما عملت ومهما قلت هتفضل فوق راسي. احنا بنختلف، بس هي الحياة كده مش دايما وردي. أنا كمحمد أخدت خبرة من الحياة، وهي خبرة في منتهى الأهمية، هو إن بناتي لو أنا ما حطتهمش تاج فوق راسي عمر ما أزواجهم ما يحطوهم فوق راسهم. فلازم نحافظ على بناتنا ونعززهم، نذكرهم بكل خير قدام الأشخاص اللي مرتبطين بيهم، ما نستعجلش أبدا على جوازهم، وطول ما هم في بيتنا نعاملهم بكل طيبة، لأن لما يتجوزوا هيقولوا الله يمسيك بالخير يا بابا، كنت طيب وحنين معانا، أحسن ما يقولوا حاجة تانية لا قدر الله. ولما ربنا يفتكرني كأب هيقولوا الله يرحمك يا بابا، عمرك ما جرحتنا بكلمة. أنا يمكن نظري معاهم جرحهم وضايقهم كمان، لكن أنا ما كنتش أقصد، وبحاول أصلح من ده. فلو إحنا جرحنا حد غصب عننا يا ريت نلحق نصلح من الجروح اللي إحنا سببناها للأشخاص التانيين وإحنا عايشين قبل ما ربنا يفتكرنا. وفي القهوة كان محمد قاعد مع خالد. بقول لك يا واد يا محمد، أنا جايب لك عريسين بقى، البنتين بناتك دول أنا عرفت اللي في واحدة منهم اتخطبت. عملتها دي إزاي يا جدع؟ يعني إيه عملتها إزاي دي يا جدع؟ هما بناتي قليلين الدرجات دي علشان تستغرب إن في واحدة منهم اتخطبت؟ لا يعني مش القصد. هو إيه اللي مش القصد؟ ما هو الحق عليا، أنا اللي كنت بدلل على بناتي، علشان كده قلت كلمة زي دي. ما تزعلش مني يا محمد، حقك عليا والله يا أخويا، أنا ما أقصدش إن أزعلك، خلاص ما تزعلش بقى. أكلمك بقى على العرسان اللي أنا جايبهم للبنات. أنا مش عايز عرسان يا خالد، خلاص أنا أخدت قرار إني مش هجيب أي عريس لبنتي من بناتي، اللي عايز بناتي يجي لهم لحد عندهم علشان يبقوا غاليين، مش أنا اللي أروح أجيب العريس لغاية عندهم وفي الآخر حد فيهم يقول لواحدة من ولادي أبو جابنا ليكي.
ما كنتش هتجوزك ولا هعبرك ليه أحط بنت من بناتي في الموقف ده. دول اسمهم المؤنسات الغاليات. وعلى فكرة بقى، العريس اللي جالها برضه حاول يتقدم ليها، يعني مش أنا اللي رحت جبته ليها، واخواتها إن شاء الله يكونوا زيها كده. تصدق يا محمد إنك معاك حق في كل كلمة قلتها؟ قالوا إحنا اللي كنا مفكرين إن مش عيب ندور على عريس لبنتنا، وكنا ماشيين المثل اللي بيقول اخطب لبنتك قبل ما تخطب لابنك. وهو المثل ده في أوقات بيكون صح لما بنختار الشخص الصح، وفي أوقات طبعا بيكون غلط. كل حاجة وليها وقتها، زي ما قلت كده يا خالد، كل حاجة وليها وقتها. يلا سيبك أنا علشان البنات وحشوني. إيه ده أنت كنت بتقعد معايا على القهوة بالساعات. يا عم خلاص بقى، أديك بتقول قول كنت، يعني فعل ماضي. دلوقتي أنا بحب بيتي وبحب بناتي اللي هيوحشوني. لما يسيبوا بناتي دول هيسيبوا بيتي. هم دلوقتي مالين عليا البيت، أنا هقعد معاهم واشبع منهم قبل ما يسيبوا البيت، واحدة ورا التانية، لغاية لما الاقي نفسي لوحدي أنا ومراتي. ربنا يبارك لك فيهم يا محمد ويديك طولة العمر، وتعيش وتشوفهم كده يا رب عرايس زي القمر، وتشوف ولادهم بإذن الله يا رب يا خالد، وإياكم يا حبيبي. يلا بعد إذنك، مع السلامة. سلام. دخل محمد البيت ولقوا مفاجأة غير متوقعة، وإنه أول ما فتح الباب لقى عمه اللي كان عايش في السعودية عندهم. إيه ده؟ معقول عمي حبيبي هنا؟ أنت ما قلتش إنك نازل من السعودية، كنت رحت جبتك. وقعد ساعتها يحضن في عمه. تعالى يا محمد اقعد معايا، أنت وحشني قوي، أنا لسه يدوب داخل قدامك بدقيقتين كده. لا قول لي بقى، فين عروسة ابني من الثلاث بنات العسلات دول؟ عروسة ابنك مين يا عمي؟ يا واد ابني الصغير آخر العقود محمد. ما أنت عارف إن مراتي الأخيرة هي اللي جايباه، ما أنت عارف إن عمك متجوز 4. أيوة يا عمي فاهم وعارف ده كويس. أنت كنت قايل لي إنك عايز هنا لابنك محمد، بس الكلام ده كانوا هم صغيرين، وقريت الفاتحة معايا وهم صغيرين، بس ما كنتش يعني أتصور إنك ممكن تيجي وتطلبها تاني كده لما تكبر. إزاي أكون قاري فتحتهم وهم صغيرين وبعدين أرجع في كلامي؟ تعرف إن عمك كلمته واحدة. أيوة طبعا يا عم أنا عارف. المهم إنك شرفتنا وأنستنا طبعا. فين محمد بقى؟ محمد في السعودية وراجع إن شاء الله كمان أسبوع، بس قدامه شوية حاجات كده في شغلنا هناك بيخلصها وهيرجع بالسلامة إن شاء الله. خلاص يا عم يرجع بالسلامة، ويرجع يكون لينا كلام تاني بإذن الله لما يشوف هنا بقى، علشان نشوف هيحصل بينهم قبول ولا مش هيحصل. لا يا أخويا ما تقلقش، ده متابعها في صمت وعارف كمان صفحتها على الفيسبوك، كل شوية بيدخل صفحتها ويشوف منشوراتها، وعارف كمان صورتها، وعارف كل حاجة عنها وحاببها ومتقبلها، وهي أكيد هتتقبله. ده بنتك أصلا عسل وألف مين يتمناها. أنا عارف إن هي عسولة، بس مهما كانت الواحدة ملكة جمال، برضو الشخصين العريس والعروسة لما بيقعدوا مع بعض يحصل قبول يا ما بيحصل عدم قبول، ودي حاجة مش بتكون بإيديهم. يعني دول يعني مش هيغصبوا نفسهم على بعض. أيوة الكلام ده في حالة إنه لسه أول مرة يشوفها، لكن هو عارفها وفرحان جدا، لكن هو مش راضي يكلمها إلا لما يكون في بينهم حاجة رسمية. عديك العيب يا عم، ربنا يسترها عليه ويجيبه بالسلامة. والله أنا حبيته من خلال كلامك عليه، ولسه كمان هتحبه أكتر لما يبقى جوز بنتك. ده يساعدك هناك بقى، هيرجعك صغير في السن تاني. الواد ده مفيش حد عشره وقعد معاه إلا ما فطس من الضحك بجد. هيخلي بنتك دي عبارة عن إنسان كده ماشي علشان يضحك وبس، بيهزر في كل حاجة، بس مش كل حاجة طبعا، كل حاجة وفي حدودها. ده ممكن كده لما يشوفك قاعد زهقان يروح قايل لك على أفكار مطرقعة، كمان لما يجيب لبس هيجيب لبس ليك ولي زي بعض يعني، وهيعمل معاك كده تناسق في اللبس وألوانه كمان، ويتصور معاك صورة ويحطها على الفيسبوك ويكتب عليها صورتي أنا وحماية اللي معلم معايا وولد مجنون بجد، وفضل ساعتها يضحك. طب هو في أحلى من جيران يا عمي؟ يلا خليه يعيش سنه. اتخطبت هنا هي كمان، وقعدت بنتي سارة الوسطانية، وبرضه ارتبطت بابن عمي، لأن عمي ده ما شاء الله عنده عيال كتير، ربنا يبارك له فيهم ويحفظهم يا رب. نيجي بقى للعبرة اللي أخدناها من القصة. أول حاجة عايزة أقولها لكم إن مهما كان ولادكم فيهم مميزات أو عيوب،
نذكر فيهم المميزات ونجمل فيهم وفي عيوبهم كمان علشان يحبوها، أو نشوف أي حل إن إحنا نقلب العيوب دي مميزات مهما كان الإنسان في جسمه أو شكله. يا ريت ما نتريقش على حد، ما ينفعش نعيب على حد ونقول ده تخين، ولا نعمل ألقاب لبعض ونقول مثلا اللي ده رفيع، ولا نقول لحد مليان يا تخين، ولا نقول ده رفيع، ولا نقول لحد أسود ولا أبيض. ممكن اللي بنتريق عليه ده يكون أحسن مننا عند ربنا. وكمان نحترم زوجاتنا قدام ولادنا علشان لما ولادنا يكبروا ويتجوزوا يحترموا أزواجهم هم كمان قدام ولادهم، ونكون زرعنا فيهم كل الصفات الحسنة الطيبة. يا ريت كمان ما نستعجلش على جواز بناتنا ونسيب رزقهم في الجواز يجي لحد عندهم، علشان زي ما قلنا نكون بنعلي من قدرهم قصاد عرسانهم. مش شرط أبدا إن احنا نطلب شيء وشويات في الجواز. على فكرة أهم حاجة إن نختار شريك الحياة الصح لأولادنا، اللي يكون أب كويس وملتزم ومتزن ومتدين كده، يعرف ربنا ويراعي ربنا في بنتنا. جاية بقى وبسألكم سؤال، هل لما هناء اتكلمت مع والدها في نقطة الجواز كان معاها حق، ولا في ناس هتبقى شايفة إن هي كده بتتدخل في أمور والدها؟ ومن هنا للقصة اللي جاية أترككم في رعاية الله وحفظه وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.